باشا صفر الحمد لله، مبروك علينا. حسام حسن مكمل لكاس العالم الحمد لله، كده صعد لنص النهائي. الراجل عمل التارجت الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله يعينك يا حسام حسن والله. رجاله عاش عاش اقسم بالله. رجاله حقك يا حس، حقك ما تعيطش قد الدنيا. اسجد يابا اسجد واعمل كل اللي نفسك فيه. الله على رجالة مصر ولاعيبة مصر والروح للمنتخب وأداء إمام عاشور وهنفنش مرموش وتحركات صلاح ودفاع صلاح ورجولة صلاح والإنهاء بتاع صلاح وسبرنتات صلاح. يعني ما في مين النهارده في الماتش. أنا بالنسبة لي أسوأ واحد في الماتش الشناوي، الباقي كله الله أكبر عليه. حتى فتوح كنا خايفين منه وجاب جون في نفسه عادي خالص، بس اداؤه حلو، اداء حلو وراكب الجيم. وقافل الجبهه بتاعته. كنا خايفين واحد على واحد ان لعيب كوتوفار يعدي، ما عداش يا فتوح. الله اكبر عليك يا فتوح، الله اكبر على مصر كلها. حسام حسن يا جماعه، منتخب مصر مع مدير فني وطني في شكل، في روح، في اداء، في نتيجه. يا جماعه انتوا بتتكلم اخر كام ماتش احنا بنكسب 3، يا جماعه احنا كنا منتخب 1-0 بالعافيه. ده وانتوا ناسيين عشان بس بتقعدوا تقولوا ايه حسام حسن والمنتخب. يا باشا احنا بتوع 1-0 ودفاع منطقه، 1-0 ودفاع منطقه يلعب لصلاح. دلوقتي عندك صلاح بيجيب، عندك مرموش بيجيب، عندك امام عاشور بيروح، عندك محمد هاني بيشوط على الجون، عندك مروان بيجيب الجوان. لعيب في نص الملعب في مصر بيجيب الجوان في بطوله افريقيا ما شفتهاش من ايام احمد حسن. كل النسخه اللي فاتت مش موجود الكلام ده. يا جماعه انتوا بتتكلموا عن ايه؟ افرحوا، افرحوا بمنتخب مصر اللي عنده روح، افرحوا بالاداء بتاع الدفاع، بالرجوله، بالحماس، الفرقه كلها بتلعب لغايه اخر دقيقه، كلها بتلعب. تريزيجيه اللي قلنا خلاص البطوله خلصت وتريزيجيه مش هيلحق، تريزيجيه نزل ولعب وعمل كام سبرنت، مش احسن حاجه بس لعب. عمل كام كوره في نص الملعب وقف عليها، حاجه محترمه. في جهاز بيشتغل، في حاجه بتتعمل في منتخب مصر. يا جماعه افرحوا بمنتخب مصر، اقسم بالله حسام حسن لازم يتشال فوق الراس. اي مدرب هتناقشه حسام حسن، مع انه خلاص هو كده الراجل رسمي العقد بتاعه بيقول انه حسام حسن وصوله انه نصف النهائي يبقى المدير الفني لمنتخب مصر في كاس العالم. العقد رسمي اتفعل، محدش مجبي عليه ومحدش عامل له واسطه. خلاص بعد كاس العالم هتمشي حسام حسن. لو سمحت من دلوقتي اهل لي كادر وطني، ما تجيبليش مدرب اجنبي. ما بنجيبش ب2 جنيه حاجه وبنرجع وكلنا في مصر نبقى زعلانين، وهو اقاله المدير الفني الاجنبي وهو يسافر بلده والموضوع خلص. يطلع يقول لك اصل انتوا ما عندكمش لعيبه بتعرف تباصي. يا عم احنا ما بنعرفش نباصي واخدين 8 افريقيا يا عم. خلاص انا بعتبر نفسي التامنه جت، حتى لو ما جاتش يا عم انا واصل لنص النهائي. مش تعادلات، مش مال انا، مش مال انا يا جدعان. يا جدعان مبسوط، انا مبسوط لمنتخب مصر. انا مبسوط ان هي دي منتخب مصر. هنخسر الماتش الجاي عادي، مش هناخد البطوله عادي. انا فرحان باداء لعيبه منتخب مصر. هم عايزين يكسبوا، ميتين على الكوره، في روح. الجمل يا باشا، في جمل. باشا شوف الجون الاول بتاع مرموش جه ازاي، الثرو بتاع امام عاشور ملعوب، وبعد ما جه الجون الكاميرا جت على حسام حسن بيقول لي امام عاشور تاني اعملها تاني، هنلعب في الحته دي. طيب ما بين الشوطين خرجنا. طب امام عاشور جاله الكوره ازاي؟ كوره عندي فتوح ورا، امام اتحرك في المساحه الفاضيه، اترمى له الثرو اللي هي نفس المساحه اللي كان امام رمى فيها لمرموش، وقام راح لاعب الكرة بالعرض. وصلاح بالبسيط، البسيط جدا، البسيط جدا يا عم ارني سلوت اللي ما عندكش منه، كده اهو بيعملها كده اهو بوش رجله الخارجي ومخلص. يا جدعان كرة بسيطة، كرة بسيطة ومعاك مدرب عنده روح ومخلي اللعيبة في جمل متقالة في الملعب. هنلعب يا جماعة دفاع منطقة، هنلعب على واحدة مرتدة، هنلعب على الكور الثابتة. انت الكور جبت جول النهارده من رامي،
الماتش اللي فات جايب ياسر، في الدفاع بتاعك طالع يجيب جول. عندك حاجه، حتى الكوره الثابته تلعب عليها. انتوا كنتوا فين يا جدعان؟ كنتوا فين يا بتوع الكوره؟ لوجه الله، مدرب وطني ثم مدرب وطني ثم مدرب وطني، وارمي ثرو. ومبسوط من منتخب مصر، ومبروك الفرحة لمصر، ومبروك لحسام حسن، ومبروك لمحمد صلاح لتعادله مع حسام حسن في أكتر اللعيبة تسجيلا للأهداف في بطولة أفريقيا. ومحمد صلاح ناقص له جون ويبقى أكتر لاعب في تاريخ منتخب مصر يسجل في بطولة أفريقيا، ويستاهل عليها محمد صلاح والله. شكرا رجالة مصر، شرفتونا من أول 3 دقايق وجايبين الجون لغاية الدقيقة 90، إحنا الأحسن. ارمي ثرو.